سنقوم اليوم باستدراج فلاد ونيكي إلى منزلنا لأن وحش البحر الشرير يطاردهم، لكنهما لم يكونا دائما مؤدبين ولطيفين. لهذا السبب سأقوم اليوم بنصب فخاخ لفلاد ونيكي. لقد قمنا بتجهيز فخ دلو ماء. على سبيل المثال سنملأ هذا الدلو بالماء ونضعه في الأعلى فوق الباب، وعندما يمر فلاد ونيكي لاحقا عبر هذا الباب سينسكب دلو الماء بأكمله على رأسيهما. لكننا جهزنا أيضا سلكا للإعثار. عندما يمشي فلاد ونيكي لاحقا فوق هذا السلك ستنطلق مدفعية قصاصات عملاقة. يجب ألا تغلقوا الشاشة أبدا، عليكم أن تروا هذا. إذا جاء فلاد ونيكي إلينا اليوم سننصب لهم الكثير من الفخاخ، سيكون الأمر ممتعا للغاية. لهذا السبب اشتركوا في قناتنا وشاهدوا الفيديو حتى النهاية واتركوا إعجابا. ولكن ماذا لو لم يأتي فلاد ونيكي وحدهما، بل أيضا وحش البحر الشرير ذو اليد؟ فقط أنت من يستطيع منع ذلك الآن بترك إعجاب لهذا الفيديو. لكي تنجح خطتنا حقا يجب علينا الآن بناء كل الفخاخ معكم. مقلبنا الأول هو مقلب النايلون يا أصدقاء، تعرفونه. لقد نجح دائما مع فانتوم، لقد نجح مع الجميع، وسنعيد بناءه اليوم. هيا بنا. لهذا سنلف الكثير من غلاف الطعام حول بوابة الحديقة هنا أصدقائي، ونأمل أن يصطدموا بها ثم يسقطوا، لأن الغلاف البلاستيكي شفاف. إذا لم ترها واصطدمت بها فقط فقد أوقفتهم بالفعل. أصدقائي المقلب الأول جاهز. مقلبنا الثاني هو الكلاسيكي، مقلب دلو الماء. هنا فوق هذا الباب أصدقائي إنه الكلاسيكي المطلق، لذلك يستخدم كصورة مصغرة. مقلب دلو الماء، لكن هذه المرة لن نملأه بالماء بل بمفاجأة صغيرة. ماء الخير. هذا هو دلو الماء الخاص بنا. سنملأه الآن بالكثير من الماء لأن سنضع هذا الدلو لاحقا على رأس الباب. إضافة صغيرة، يضاف أيضا ماء مخلل. لا، الماء كان اثنين دائما، لكن هذه المرة مع رائحة خل مقرفة. بماء الخيار، إنه ماء الخيار. سنضع هذا الدلو الآن هنا فوق الباب، وعندما يفتح فلاد ونيكي الباب لاحقا نأمل أن يقع الدلو على رأسيهما. هذا أحد أطرف المقالب. لازم تظلوا متابعين وحطوا إعجاب واكتبوا برانك في التعليقات. إذا فتحت الباب الآن يا فيليكسي سيتبللون تماما. الآن ينقصنا فقط كاميرا الجو برو التي تصور كل شيء. سنضع الكاميرا هنا الآن. هنا تقف الجو برو بنظرة مثالية على الباب، وإذا دخلوا نأمل أن يتبللوا. أنا سعيد جدا. لننتقل إلى المقلب التالي. فخنا الثالث بعد مقلب دلو الماء هو سلك التعثر هذا. افعلها يا فيليكسي، هيا. إذا مررت من هنا ولمست سلك التعثر سينطلق مدفع قصاصات ورقية هذا وستصاب بالكامل. فلاد ونيكي مليان بالكونفيتي. هذا ما تريدون جميعا رؤيته. إذا ضعوا إعجابا جميعا لهذه المصيدة الرائعة. هذا المقلب جنون. التالي هنا لدينا الآن الكثير من المفرقعات، تبدو وكأنها حلويات لكنها تفرقع كما يوحي اسمها. اسمعوا يا أصدقاء. سيمنعون من الفرقعات العادلة. صحيح، يأخذون حلوى هنا، يشوفوننا فتفرقع فيخافوا. والآن لدينا النهائي الكبير لكل تأكيد. مقلبنا التالي سنعزنا في الخارج. إنهم يريدون هذه الحقيبة بشدة، وعندما يمرون بكل المقالب. وين عندنا عرض ألعاب نارية صغير يا أصدقائي. ذلك عندنا فتيل ديفيد يكفي لايف مقر الرئيسي بالأسفل في مركز القيادة. تمام، الحقيبة جاهزة. البراكين جاهزة. نسحب الحبل. الآن نسحب الحبل. سيتم الآن منصوبة. لقد رأيتم ذلك. لدينا بالخارج غلاف بلاستيكي، ثم لدينا دلو الماء ومدفع قصاصات كبير جدا وألعابنا النارية. الآن ينقصنا فقط فلاد ونيكي. الآن فلاد ونيكي إلى منزلنا، ولكن كيف يمكننا أن نفعل ذلك؟ لدينا هنا ظهيرنا المزدور. يمكننا مراقبة فلاد ونيكي وجذب الماء إلينا. علينا أن ننتبه. وحش البحر اليدوي يطارد فلاد ونيكي وقد يدمر دروننا. علينا حتما من تغيير عاليا جدا حتى لا يدمر وحش البحر اليدوي سبونسر المثيرة. إذا معنا فرصة ليأتي فلاد ونيكي حقا إلى هنا ويقع في فخاخنا. اشتركوا بقناتنا مرة أخرى وشاهد بالفيديو حتى النهاية. من أوسك الكتاب. أنا مش عايز نوقف على الفخ المائي عند الباب. إن شاء الله نجد فلاد ونيكي ووحش البحر اليدوي. طائرتنا المسيرة أصبحت الآن في الجو ونبحث عن فلاد ونيكي. كل فخاخنا جاهزة. الآن ينقصنا فقط الأخوان. أنا متحمس جدا لدلو الماء. هذا سيكون رائعا حقا. كل المقالب مضحكة جدا. نأمل أن نجد فلاد ونيكي بسرعة بطائرتنا. نطير معكم مشينا على طول الشارع ونأمل أن نجد فلاد ونيكي. أنتم تعرفون كيف يبدأون. تيشيرت برتقالي وآخر أصفر، والاثنين بالتأكيد في الخارج وها قد أتيان. يمكنكم رؤيتهم
يمشون في الشارع. بالضبط كان قبل تيشيرت برتقالي، تيشيرت صاد أصفر. وهل هم في طريقهم إلينا؟ صحيح، هذا الطريق الطويل جدا سيقودنا إلينا، لكن هذا لا يعني أنهم سيأتون إلينا حقا. أظن الاثنين يتشاجرون. ترون يدفعان بعضهم. أنت صحيح، الأمر ليس بسيطا، بل يتشاجرون. ولكن على ماذا يتشاجرون إلينا؟ للأسف طائرتنا بدون صوت فلا نسمع ما يقولان. ربما يكون لهذا علاقة بوحش البحر اليدوي. هل تقصد أنهم في جانب وحش البحر اليدوي؟ لا أصدق ذلك. فلاد ونيكي كانا دائما هادئين تماما. يمكن تشوفوا شيء أكيد. فلاد ونيكي إخوة وهن العادة بيحبوا بعض، بس هون يتخانقون. إنهم يقفون فقط ولا يتقدمون ويذهبون الآن إلى المرعى. أنا لا أعرف ماذا يفعلون. علينا أن نستدرجهم إلينا. أريدهم بشدة أن يقعوا في كل مصائدنا. وأنت بالتأكيد تريد أن تراه أيضا، لذلك اترك إعجابا وستنجح كل انفخاخ. تخيلوا لو مشوا لحد حديقتنا يجي في النهاية الألعاب النارية الكبيرة. الألعاب النارية، أحب الألعاب النارية. علينا الآن أن نحاول استخراجها إلينا. لم يعودوا يتحدثون مع بعضهم البعض. أترون ذلك؟ يقفون ظهرا لظهر ولا ينطقون بكلمة واحدة. لكن الكبير عم يتفق الآن. أنتم ترونه ماذا يفعل الكبير؟ هكذا لم نقدرهم أبدا. عليهم أن يتصالحوا مجددا ويجعلوا الطائرة تتبعنا. فلاد يعتذر لنيكي. فلاد هو الكبير الذي يرتدي اللون البرتقالي. هذه فكرة جيدة. إذا اعتذروا الآن ربما يواصلون التقدم. ويمكنك أن ترى ذلك. يشيرون لشيء. ماذا يقصدون؟ كاميرتنا المراقبة؟ لا، أنا أرجح وحش البحر اليدوي لأنه كبير جدا. هل تعتقد أن هذا لا يزال حقا من قرب فلاد ونيكي؟ لقد تمكنا من الهروب من وحش البحر اليدوي. هذا يعني أن وحش البحر اليدوي كان يطارد فلاد ونيكي هنا، وأحدهما أراد هزيمته والآخر أراد الهرب. أصدق لك يجب أن نتماسك. إذا ركضوا يمينا الآن فسيأتون إلينا. هم ينفصلون. ينقسمون. فلاد يذهب يمينا ونيكي يذهب يسارا. وماذا لو جاءنا واحد فقط؟ لا أعلم علينا حتى أنك لو أنتم ترونه وهو يلاحق نيكي الصغير. انظروا كم هو كبير، إنه مشى للغاية. ماذا يفعل وحش البحر اليدوي؟ لا أصدق. أتمنى أن لا. يرجع بسرعة. اجري. يمكنكم رؤيته. نيكي يركض عائدا لفلاد. جيد، يجب أن يبقى الإخوة متحدين. هذا يعني أن نيكي نجا من وحش البحر اليدوي بفارغ الشعر، لكن هذا يعني أيضا أن وحش البحر اليدوي موجود أيضا. يا ناس أتمنى أن لا يأتي وحش البحر اليدوي إلى منزلنا. هذا لن يكون جيدا. هذا كبير جدا. الفخاخ لا يمكنها العمل أبدا. انظروا إليهما يتحدثون عن شيء ما. طبعا وحش البحر اليدوي لأنه كان نادرا جدا. ونيكي يقوم ببعض حركات اليد. أنا أقول لك أحد الأخوين يريد أن يهزم وحش البحر اليدوي والآخر يفضل الهرب. رأيتموه لقد تصفح للتو وكأن فلاد نيكي أنقذ حياته. إياهما الآن، والأمر الجيد هو أنهم يلقون مباشرة إلينا. لا تقلقوا، أنتم تعلمون جيدا. لقد أعددنا لكم هنا 5 فخاخ وكلهم مضحكون جدا. لا تقلقوا أبدا وشاهدوا الفيديو حتى النهاية. الجيد أن كلاهما ركضا يمينا. هذا يعني أنهما قادمان إلينا الآن. يجب عليهم الآن ولا يحيدوا عنه. البحر اليدوي يمكنكم رؤيته يطارد الاثنين. وفلاد ونيكي لا يرون إنه بالضبط لا يستديرون. فلاد ونيكي لا يعلمان أن وحش اليد البحري يطاردهم الآن. إنه هناك في أقصى الخلف وهم لا يتحركون. لا أستطيع النظر. يمكنكم رؤيته يا أصدقاء. لا إعجابا الآن بفلاد ونيكي ليأتي إلى منزلنا. لكن انظر، وحش البحر ذو الأيدي في طريقه إلينا أيضا، لأنه بالضبط طريقنا الصحيح. يواصل الطيران ونراقب فلاد ونيكي. متشوق جدا لأرى أين يذهبون. ماذا هناك؟ ولا هذه سيارة كبيرة هناك. هل يذهبون إلى الجرار؟ الجرار هو الذي له عجلات كبيرة كهذه. يريدون به هزيمة وحش البحر اليدوي أو تسوقه بعيدا، فالجرار أسرع بكثير من المشي. لا أعرف ما يفعلون. هم لا يعلمون طبعا أن وحش البحر اليدوي يراقبه الآن. نيكي فعل هكذا للتو، يريد قيادة الجرار بشدة. لكن ما معهم الشاع، لا يمكنهم فتح الباب. طبعا الجرار مقفل، لا يمكنهم الحركة على الإطلاق. يذهبون إلى مكان ما ويشيرون إلى بيت. أجل، بالطبع بهذا الطريق عليكم فقط أن تمشوا مباشرة وبعدها ستصلون إلينا مباشرة. يبدأون بالركض، يركضون مباشرة إلى بيتنا. فلاد ونيكي كانا مطاردين من وحش البحر اليدوي وهما يركضان الآن إلى منزلنا. هذا يعني أننا نستطيع تفعيل الجحافل عند كل فخ. وبهذا يمكننا رؤية ما يحدث لفلاد ونيكي في كل فخ. Flat und Niki müssen auch gleich jeden Moment da sein. Wir werden jetzt in den Keller gehen und schauen. Wir sind jetzt bei uns im Keller. Hier
تمكن فلاد ونيكي من إيجادنا وننتقل مباشرة إلى كاميرا المدخل. ترون الكاميرا عند المدخل لكن لا أحد معنا، وهنا غلافنا اللاصق ومثلثنا الأول. هم فلاد ونيكي. هم حقا يأتون لبيتنا. ترونه هو الغلاف البلاستيكي نأمل ألا يكتشفوه. عليهم الدخول مباشرة وسيكون مضحكا. إنهم يصعدون الدرج. أنا متشوق جدا لما سيحدث. نعم يدخلون مباشرة. ترون يا أصدقاء لقد اصطدموا به للتو. ضوء إعجابا الآن بالتأكيد لأن المقلب الأول قد انتهت. أخونا الأول قد نجح تماما وهم يمرون من تحتها مباشرة. بالطبع عليهم المرور من تحت لأن غلاف الطعام موجود في الأعلى. وماذا يفعل فلاد العظيم؟ إنه يذهب بالطبع تحتها أيضا. لكن هل تعلم ما الذي سيحدث بعد غلاف الطعام البلاستيكي؟ يجب عليهم أن يأتوا إلى الباب. وعلى الباب وضعنا الدلو الممتلئ بالماء. أتساءل من سيدخل أولا. ترون دلو الماء في الأعلى. ما أروع هذا؟ أصبح مبللا بالكامل. انظروا إلى الحركة البطيئة. ما أروع هذا؟ نيكي الصغير أصبح الآن مبللا تماما. نعم إنه مبلل وعليه العودة معنا للمنزل الآن. هو شكل عطر. أنا متشوق جدا لامتشاف الآن سيأتي ما يعطلهم. لكنهم بدأوا بالوضع شيئا فشيئا. لقد جعلناهم ينفعلون ويغضبون. إنهم يحطمون الدلو فقط لأنك مبلل. ليس لنا ذنب في ذلك. إنهم مصممون على التوغل أكثر في منزلنا. سلك التعثر. انظر إنهم يمشون بحذر شديد كأنهم يعلمون أن سلك التعثر سيأتي الآن. لقد نجح الأمر. لقد سمعتموه. هل رأيتم كنز الكنافيتي؟ مدفع الكنافيتي انطلق وهنا ترونه مجددا كمنظوره في لقطة بطيئة رائعة جدا. لقد نجح تماما. ألم نقل لكم لقد ركبنا كاميرات في كل مكان حتى لا يفوتكم أي شيء. والأروع أن كل مصيدة نجحت حتى الآن. لهذا كلكم اعملوا لايك. هذا رجال الاشتراك في قناتنا على كل هذا الجهد الذي بذلناه لأجلكم أيها المتابعون. انتبه سيتحركون الآن. لقد دمرتم فخ قاذفة قصاصاتنا بالكامل. هذا أمر جيد جدا لأنها نجحت حقا. الآن أنا متشوق حقا. ماذا سيجري أيضا؟ تعلمون ما سيأتي الآن؟ المفرقعات على كراسينا. سيكتشفونها. وإذا فتحوها الآن سيظنون أنها شيء جديد لكنها ليست كذلك. واو، سمعتم هذا يا جماعة؟ لقد سمع حتى عبر سقف القبر. لذلك يسجدني لأنه كان صاخبا جدا. لقد أحدثت دويا هائلا. إنهم فوقنا الآن، لكن أتعلم ماذا سيحدث عندما يخرجون الحديقة؟ علينا أن نشعل نعم، لأن بالطبع سيأتي العرض الناري الكبير. هيا نشعل الفتيل. بدأنا فتيلا من الحقيبة اللي في الحديقة بالأعلى حتى القبور. لكن يجب أن نعيد الدقيق لأن فلاد ونيكي الآن فوقنا تماما. هل أنت مستعد؟ بهذا نطلق المفرقعات. ومعنا بكل تأكيد لا على وشك أن يبدأ حقا الآن. كي تصعد الآن إلى الحديقة إلى الحديقة. لا تبالغوا. يا إنه يصعد الآن إلى الأعلى تماما حتى الحديقة وهناك الحقيبة. يا جماعة سيبوا برانك تاني في يا عم نعرف كم تعال الفتيل مشتعل ويتجه للأعلى. ويمكنكم هنا رؤية الفتيل على الأرض. وهي تذهب ببطء شديد الآن فورا إلى الألعاب النارية. على الرغم من أن فلاد ونيكي يرونهما لا يعرفان ما سيحدث الآن. الألعاب النارية على وشك البث. شوقتني شوقي الآن في حالة الصوت عاليا. يا إلهي، هل يمكنك رؤية ذلك؟ لقد نجح الأمر يا أصدقائي. فهذا الأخير قد نجح بالفعل. وفلاد ونيكي لا يستطيع تمساك الحبيبة لأن الألعاب النارية فوقها. ما أروع هذا، كل فخاخنا نجحت. معهم شر ويهربون. هل يمرون بالحديقة هكذا أم إلى أين؟ إلى أين يهربون؟ لا أعرف. ماذا نفعل الآن إذا هرب فلاد ونيكي؟ أظنهم يهربون. يجب أن نصل. لا أستطيع تصديق ذلك. كل فخ على حدة النجاح. لكن فلاد ونيكي هربا من الحديقة. ماذا نفعل الآن؟ نتصل أيضا أنا وأنتم بفلاد ونيكي. أتمنى أن يردوا. لكن لا أحد يرد. هذا ضغيرة أنزغير غوني دي كان يشتغل ملاحقة فلاد ونيكي. إذن يجب أن نسرع الآن. لابد أنهم ما زالوا بالجوار. اتركوا إعجابا لأن مصائبنا نجحت بهذا الشكل، والآن سنطلق طائرتنا إلى الأعلى بها. أنا متحمس جدا لأرى أين سيركض فلاد ونيكي الآن بعد أن استدرجناهم إلى فخاخهم. بعد الفخاخ هرباهما الاثنان ببساطة عبر الحديقة. انظروا إلى تحت. هل ترون خلف السيارة البيضاء الكبيرة هناك من يمشي؟ هل هؤلاء ربما فلاد ونيكي؟ أنقل الطيران. كم سيكون رائعا لو وجدنا فلاد ونيكي مبللين تماما. انتظر، لكن هذا مجرد شخص واحد. هذا نيكي وهو أخوه الصغير. نيكي وحدها. وين فلاد؟ وسترون لو قعدتم الشرطة لا تزال بيده. أخفيناه في الحديقة مع المفرقعات. وأخذ هو الحقيبة. نعم، لكن أين أخوه؟ أين فلاد؟ بإمكانكم أن تروا نيكي يتحدث في الهاتف الآن، قد يكون مع أخيه فلاد.
هل نيكي ربما يخطط لشيء شرير بعد كل انتخاب؟ أو أنهم انقسموا بسبب وحش البحر اليدوي. طبعا، لأن وحش البحر اليدوي لا يزال أيضا قريبا منا. يا جماعة إياكم أن تبتعدوا، سنتبع نيكي الآن. أوه، هناك سيارة. أو لا، انتبه جيدا، خلفك السيارة. ماذا لو فلاد في هذه السيارة؟ وحش البحر اليدوي يختبئ في السيارة محشورا. نيكي تحكي مع الشخص في السيارة لأنه لا يعرف الطريق، يسأل عن الطريق لأنه يريد الذهاب لمكان ما. يجب علينا حتما أن نواصل. هذا الفيديو فائق الروعة يا جماعة، لا تغلقوا ويجب أن تشاهدوه حتى النهاية. أنا متحمس حقا الآن. ماذا ستفعل نيكي هنا بمفردها؟ ربما يلتقي حالنا مع فلاد. لكن مع مين؟ مع فلاد، متأكد. فلاد ونيكي إخوان، بطبيعة الحال من المفترض أن يلتقيا مجددا. لكنهم للتو التقوا هنا ثم افترقوا. شوف، الحقيبة بيده كأنه لا يريد التخلي عنها أبدا. يمكن أنهم تشاجروا. هو أراد الحقيبة وفلاد أراد الحقيبة. ماذا يفعل الآن؟ إنه يجلس. ماذا يفعل؟ هل يبكي يا ترى؟ مستحيل. هل ربما فقد أخاه؟ أم أنه يضحك؟ هل يضحك فلاد أم نيكي؟ أم يبكي فلاد أم نيكي؟ إنه سعيد. أعتقد أنه سعيد. أنه تخطى أخاه. والحقيبة معه وحده. هل هذا يعني أن فلاد ونيكي متخاصمان؟ تذكرون في البداية تشاجروا أيضا. ترون كيف نيكي تمشي هنا بثقة المنتصر. إذا كان هذا صديقا له بالتأكيد، وهو لا يزال وحيدا، لكنه بالتأكيد يقابل فيه ما. نظريات عليكم بمشاهدة الفيديو كامل. أنا الآن متشوق جدا ماذا سيحدث ومع من سيلتقي. انظر، إنه يطرق على هذا وهو يلتقي بوحش البحر. فلاد ونيكي لا يريدان أن نلاحقهما بالدرون، لكننا سنواصل متابعتها بالتأكيد. نريد أن نعرف لمن ستختار رومي. والأروع من ذلك، فلاد ونيكي لا يعلمان أننا نتبعهما الآن. يعتقدون أننا هربنا بالدرون. لا يسعني إلا أن آمل أن نعثر الآن على فلاد ونيكي ورومي من صائدي شياطين الكيبوب. نحن نلاحق فلاد ونيكي سرا وهم لا يعلمون. يمكننا رؤيتهم بالأسفل. فلاد ونيكي، سنقترب أكثر، لكن علينا الحذر كي لا يكتشفوا طائرتنا. لقد رأيتم ما حدث في المرة الأخيرة إذا اكتشفوا طائرتنا. يمكنكم رؤيتهم، هم بالأسفل ولم يلاحظونا بعد. لكنهم يتشاجرون مع بعضهم البعض مجددا بسبب رومي، لأن رومي لم تعد ترغب بفلاد ونيكي، لكن كلاهما واقعان في حب رومي. لكنكم رأيتموه بأنفسكم. رومي مر بينهما بكل بساطة حينها. رومي لم يعد له مزاج لهذه الألاعيب. عنها قالت في البداية الفائز يروح معها السينما. السؤال الأهم الآن هو ماذا سيفعل فلاد ونيكي الآن؟ هنيكين إننا نبقى معكم لعل رومي يأتي مجددا، وإذا تركتم إعجابا ستعرفون ما سيحدث الآن. أي يهربون؟ لكن إلى أين؟ هل رأوا دروننا مرة أخرى؟ لا، هذا ما بيمكن أسأل كذلك. لا، ما أعتقد ذاك أيضا، وإلا لنظروا للأعلى. نحن نطير أبعد لكن ما زلنا أعلى. يمكنكم أن تروا ليس لديهم أي فرصة لرؤيتنا. هل تعتقد أنهم ما زالوا يحبون رومي بعد كل هذا؟ لا أعرف، لكن انظر ماذا يفعل فلاد. إنه يقفز هناك كالمجنون. يبدو أنه في مزاج جيد، ربما لديه خطة، أو ربما يعاني من ألم الحب. هذا ممكن بالطبع أيضا. عندها يشعر المرء بفراشات في بطنه. لنراقب الآن فلاد ونيكي، كلاهما في مزاج جيد جدا رغم أن رومي حضرتهما. من ناحية أخرى هم يسيرون في الشارع فحسب، لكن انظر كيف يمشون. إنهم يقفزون ويفرحون وأذرعهم مرفوعة في الهواء، والشارع ليس له نهاية على الإطلاق. انظروا إلى هذا، لقد عاد أفضل الأصدقاء. قبل قليل كانا يتشاجران وفجأة أصبحا أفضل الإخوة من جديد. يجب عليكم بالتأكيد مشاهدة الفيديو حتى النهاية. أنا متحمس جدا لأرى ماذا سيفعلان الآن. لا أفهم فلاد ونيكي أبدا، لقد تشاجروا مجددا. انظر ماذا يفعلون الآن، وهناك شخص ما يسير. هل هذه رومي؟ إنهم يتباطؤون. هل هذه زوجة؟ انتظر لحظة، الفتاة تدور حول نفسها. هل هذه فتاة؟ وفلاد ونيكي يبكيان واقفين هكذا؟ ما الذي تفعله فتاة هناك؟ ربما يعرفان بعضهما، وفلاد ونيكي سعيدان، ولكن لماذا؟ هل لأنه فتاة؟ لا أعرف، لكنها ليست رومي بأي حال من الأحوال. يمكنكم رؤية ذلك. انظروا إلى نيكي، لقد صافحها، وفلاد يقبل يدها، حتى لقد قبل يدها، وعند نيكي سحبت الفتاة يدها. إنهما يتشاجران مرة أخرى. ماذا؟ يتشاجرون الآن على الفتاة أم ماذا؟ لكنها ليست رومي وليست ميرا وليست زوي، إنها أي فتاة؟ هل تعرف الفتاة؟ أنا لا أعرف الفتاة. هل رأيتم هذه الفتاة من قبل؟ أنا لا أعرف الفتاة أيضا. إنهم يتقاتلون، ولكن لماذا؟ بسبب الفتاة أم كيف؟ الفتاة تتدخل. لا، إنها تصلح النزاع. فتاة طيبة جدا جدا. جيد أنكم ما زلتم تشاهدون الفيديو حتى النهاية يا جماعة. لم أكن أتوقع ذلك. لم أكن أظن أيضا أن تأتي فتاة أخرى فجأة ويتخاصم فلاد ونيكي مجددا. هذا الفيديو مشوق جدا، لا أستطيع أن التوقف عن مشاهدته. إنهم يتضاربون بقوة. شيء حقيقي يحدث هناك، أنتم ترون ذلك. فلاد ونيكي يفقدان أعصابهما، والفتاة تتدخل مرارا وتكرارا لفض الشجار. هل رأيت ذلك للتو؟ الفتاة دفعت نيكي بعيدا هكذا. لماذا نيكي الآن تتحدث هي وحدها تماما مع فلاد؟
يمكن أن تكون الفتاة معجبة بفلاد أيضا، لكن فلاد كان قد قبل رومي للتو قبل قليل. نيكي المسكين أنا أشعر بالأسف لأجله، هو يتصل بنا ويرسل لنا مقاطع فيديو لأخيه فلاد وهو يقبل رومي، والآن فلاد يواعد فتاة أخرى. طبعا نيكي لن يحصل على رومي أبدا. نيكي لا تتمكن من هذه الفتاة الغريبة هنا. لو كنت مكان نيكي لغضبت بشدة في الحال. هذه رومي، ماذا تفعل؟ لا أعرف. انظر، إنها تهاجم الفتاة. لماذا؟ ماذا يحدث هنا؟ فلاد يحاول حماية الفتاة والثلاثة يتدافعون فيما بينهم. يا جماعة، ما هذا الجنون؟ رومي تهرب وفلاد يهرب أيضا. إلى أين يهربان فجأة؟ لا أعرف، لكن ها هو نيكي يعود. ماذا يفعل نيكي؟ لا أعرف. نيكي تبكي. نعم بالطبع نيكي تبكي. لا رومي ولا الفتاة تهتمان بنيكي. ما مدى شدة ذلك؟ رومي أصبحت غيورة من الفتاة لأنها تحدثت مع فلاد، مع أن رومي لم تعد ترغب بفلاد على الإطلاق. أرجع للخلف، لقد رأيتم كم بسرعة حمى فلاد الفتاة. انظروا، فلاد يركع أمام الفتاة. لا تقل لي أن هذا عرض زواج. هذا لا يجوز، هذا مستحيل. ليس بهذه السرعة، ليس بعد دقيقتين. هم لا يعرفون بعضهم أصلا. إنها فتاة غريبة. وماذا يفعل الأخ الصغير نيكي؟ لا أعرف. إنه يلحق به هكذا. فلاد يدفع نيكي بعيدا. لحظة، إنهم يتشاجرون مجددا والفتاة ترحل. أنا لا أفهم هذا. انظر، نيكي يهرب ببساطة وكأنه خائف. نيكي مستاء، هذا واضح، لأن الأخ الأكبر قال اتركني والفتاة وحدنا. نيكي اذهب حيثما تشاء، لكن اتركني أجلس مع الفتاة على المقعد. هذا الفيديو عنيف جدا. لقد رأيتم أن رومي تغار من هذه الفتاة على المقعد، لكن يجب أن تكون حذرا. لا يجب أن تطير بالدرون قريبا جدا وإلا سيكشفوننا. الجيد أن الثلاثة لم يكتشفونا بعد، أو بالأحرى الأربعة، لكن رومي رحلت. نحن هنا في مهمة سرية نريد أن نعرف ماذا حدث لفلاد ونيكي. تخيلوا، فلاد قبل رومي أولا، ثم يلتقي فلاد بفتاة أخرى ورومي تشعر بالغيرة بعد أن أرسلت رومي فلاد إلى الصحراء. نيكي يشعر بالغضب والحزن. لماذا؟ ليس لديه أي حب. ماذا يفعلان الآن؟ يمسكان الأيدي. يا إلهي، هل بدأ بمسك الأيدي بالفعل؟ وفي الخلف تماما نيكي المسكين. ترون، نيكي لا يتركهما وشأنهما أبدا. نيكي يلاحقهما الآن. نيكي بحاجة لدعمكم الآن. الجميع ضعوا إعجابا لنيكي الآن. بالتأكيد أنا دائما في صف نيكي. من الآن فصاعدا أنا أحب نيكي. أنا سعيد لأجل فلاد، لكن نيكي يجلس وحيدا تماما هناك. إنه يختبئ خلف المقعد، يحاول التسلل خلسة. أظن أن نيكي يدبر شيئا، يتسلل خلسة إلى فلاد. أعتقد أن نيكي يشعر بالغيرة الشديدة من أخيه الأكبر فلاد، على الرغم من أن فلاد ونيكي هما في الواقع أفضل أخوين. يتشاجرون مرة أخرى، يتشاجرون بعنف. أوه لا، يتشاجرون من جديد. أعتقد هذه المرة الخامسة لشجارهم، لكن لهدف نبيل وبالتحديد لفتاة. كل شيء في سبيل الحب. حسنا، لكن فلاد ونيكي لا يستسلمان. إنهم لا يستسلمون أيضا، والفتاة لا تزال واقفة هكذا. أركي وفلاد يرسل نيكي جدا. المرة الثانية التي يرسل نيكي هكذا. ويماك ما تنتشو الفتاة شو بعتها مرتبكة تماما، ما تعرف النجم تاير. لأن الفتاة قررت بوضوح هنا لفلاد. لقد اكتشفوا طائرتنا المسيرة. هل كنت قريبا جدا في الأسفل؟ الفتاة أشارت مباشرة إلى طائرتنا المسيرة. ماذا نفعل الآن؟ أردنا أن نراقبها في مهمة سرية. إنهم يرمون علينا أشياء بالفعل. انتبه، يجب ألا تصيب الطائرة المسيرة بأي حال. ونيكي تجلس مرة أخرى إلى جانب فلاد وتساعده. وأين ذهبت رومي فجأة؟ لماذا رومي ليست هنا الآن لتساعدنا؟ هي بالتأكيد تختبئ مجددا. رومي تختبئ في مكان ما. سأطير أقرب كليس الآن. نحن بعيدون جدا في الأعلى. أريد أن أعرف تماما ماذا يخططون الثلاثة، لكن ليس قريبا جدا. أنت تعرف ماذا يحدث. إنهم يرمون دائما على الطائرة بدون طيار. انظر إلى هذا. نيكي تحمل هاتفا وتتصل بشخص الآن. نعم بالطبع، لكن من يتصل بي؟ هل هو رومي؟ قد يتصل حقا برومي. بالطبع هذا ممكن. انتبه، إنه ينظر مباشرة إلى دروننا. ترون، اتصل بأحدهم الآن. احذر، سيعاود رمي المنديل. نيكي يرمي شيئا ما. فلاد يرمي هاتفه. هذا غير معقول. الهاتف معطل. انتبه، طائرتنا المسيرة معطلة.